آمنت بالله ربا لا شريك له وذاك منهجي الأسمى ومعتنق. الحمد لله الذي رفع السماء بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. أحمده سبحانه وهو المستحق وحده أن يحمد ويشكر ويعبد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، هل من نفس قد استيقظت من سناها؟ وهل من نفس قد نشقت من ريح الإقبال صباها وندمت على تفريطها في صباها؟ فيا طالبا للخيرات، هذه أوقاتها قد أقبلت، ويا منتظرا مواسم الأرباح، ها هي قد دنت واقتربت، وأفضلها شهر الصيام قد دنت أوقاتها وجاءه ليقيم سوق حسناته، فاستقبلوه بتوبة صادقة تمحو عنكم سالف الأوزار، واكثروا فيه من لا إله إلا الله والاستغفار وسؤال الجنة والنجاة من النار. واحفظوا أوقاته من التفريط والإضاعة وما يعود عليكم بالندم والخسار. فأوله رحمة وهي للمحسنين، وأوسطه مغفرة وهي للمذنبين، وآخره عتق من النار وهي للموبقين. فالفائز من حفظ أوقاته من الإضاعة وقام باحترامه من أجل أن الله تعالى نوهه بشرفه في كتابه العظيم وإعظامه. والخاسر من ضيع أوقاته وأيامه وصار شاهدا عليه يوم القيامة بما يوجب الخسران والندامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية كما أمركم بذلك ربكم جل في علاه، فقال عز من قائل كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأهل بيته وذريته إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداءك أعداء الدين، وانشر الأمن والأمان والاستقرار والاطمئنان في ربوع بلاد الإسلام وفي بلادنا خاصة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ووفق واهد إمامنا وولي أمرنا لصالح الإسلام وخدمة المسلمين. اللهم إن لم يكن في حقه فاجعله عبرة للمعتبرين. اللهم أرنا في أعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين عجائب قدرتك. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم
ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولجميع أجدادنا ولجميع أساتذتنا ولجميع أقاربنا